اللهم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، إلهنا ومولانا وسيدنا، عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من كل ذنب ونتوب إليك. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله، إليك نسعى ونحمد، نرجو رحمتك نرجو رحمتك نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم إنا نعوذ بك برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والنية. اللهم وفقنا أن نعمل صالحا، اللهم وفقنا أن نعمل صالحا، اللهم وفقنا أن نعمل صالحا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، لما تحب وترضى من القول والعمل والنية، من القول والعمل والنية. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اصلح قلوبنا، اللهم اصلح قلوبنا، اللهم اصلح قلوبنا، واستر عيوبنا. اللهم اخلص قلوبنا، واستر عيوبنا، واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
اللهم اصلح قلوبنا بالقرآن، واشف صدورنا بالقرآن، وزين أخلاقنا بالقرآن. اللهم أدخلنا الجنة بالقرآن. اللهم ارزقنا بتلاوة القرآن. اللهم اجعل القرآن شفيعا لنا في قبورنا وفي يوم القيامة، وفي يوم القيامة، وفي يوم القيامة. اللهم اجعل القرآن شفيعا لنا في يوم القيامة، وحجة لنا في يوم القيامة، ولا حجة علينا يا أرحم الراحمين. ارحم على أحوالنا، ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، يا فارج الهم ويا كاشف الغم، فرج همومنا واكشف غمومنا. يا فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في غزة. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين. اللهم ثبت أقدامهم وسدد رميهم، وأنزل السكينة عليهم، أصابهم فتحا قريبا. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، وعليك بالهندوس. اللهم ثبت أقدام المجاهدين في شام، وثبت أقدام المجاهدين في فلسطين، وثبت أقدام المجاهدين في كشمير. اللهم احفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا ذا المن والعطاء، يا ذا الجود والكرم، يا ذا الجود والكرم، يا واسع المغفرة، يا واسع الرحمة، يا واسع الرحمة، يا واسع الرحمة. رب ما أرحمك، رب ما أحلمك، رب ما أحلمك. رب ما أرحمك، رب ما
أحلمك. رب غفور، رب شكور، رب تواب، رب غفار، رب ستار. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا ويقينا صادقا وتوبة قبل الموت، وتوبة قبل الموت، وراحة عند الموت، ولا تعذبنا بعد الموت. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا واغفر لأمهاتنا واغفر لإخواننا واغفر لأخواتنا واغفر لآبائنا واغفر لذرياتنا واغفر لعلمائنا ومشائخنا واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم زينا بزينة الإيمان وادخلنا الجنة بالقرآن. يا رحيم يا رحمن، اللهم تقبل قيامنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا، وتقبل منا أعمالنا، وتقبل منا دعاءنا ونداءنا وبكاءنا يا سميع الدعاء، يا سميع الدعاء، إنك أنت السميع العليم. وصلى الله على النبي الكريم.